لا شك بأنه هذه الأزمة مختلفة، ومنذ الحرب العالمية الثانية ما مر على العالم مثل أزمة لم يتخيلها ولا يمكن أن يتخيلها أحد. أزمة نجد أنه رؤساء أكبر الدول وقفوا عاجزين أمامها. أزمة خطيرة من ناحية صحية ومن ناحية اقتصادية. الدول اليوم أمام تحدي خطير، إما ضرر الإنسان أو ضرر الاقتصاد، والجميع الحقيقة اختار المحافظة على صحة الإنسان على حساب الاقتصاد، مع محاولة للتوازن بين الأمرين رغم صعوبته. يا هلا أستاذ خالد. أنا ودي نتكلم عن المشاريع التجارية في القطاع الخاص. هل كلها خسرانة في هالأزمة؟ في هذه الأزمة في مشاريع رابحة وفي مشاريع خاسرة. المشاريع الخاسرة نوعين: مشاريع تعتمد على العمالة وخسارتها كبيرة وخطيرة، ومشاريع لا تعتمد على العمالة وتكون خسارتها أقل خطورة من المشاريع اللي تعتمد على العمالة. مشاريع الرابحة طبعا عندنا مصانع الكمامات، بعض الأجهزة أو المعدات الطبية، المعقمات، شركات التوصيل، تجارة المواد الغذائية وغيرها. هذه من المشاريع اللي رابحة في هذه الأزمة. مثال على المشاريع الخاسرة تعتمد على العمالة هي المطاعم. نجد أن المطاعم خسارتها تقريبا بمتوسط 5000 إلى 6000 ريال شهريا مقابل كل عامل. 49% رواتب، 17% مقابل مالي، و34% إيجار. الأرقام طبعا تقريبية، وتختلف هذه الخسائر باختلاف حجم وموقع المنشأة. طيب وش هي أكبر المشاكل اللي تواجه القطاع الخاص في هالأزمة؟ أكبر مشكلة الحقيقة تعانيها هذه المشاريع هي رواتب الموظفين والإيجارات. وما يزيد من خطورة المشكلة هي عدم معرفة الوقت اللي بتستغرقه هذه الأزمة، وبالتالي يستحيل قياس الأثر ومدى قدرة المنشأة على الاستمرار. طبعا هناك مشاريع كانت تعاني في السابق، بيكون قرار التوقف أسهل عليها من قرار الاستمرار، بينما المشاريع اللي كانت ربحانة وعندها خطط السعودية نجد أنه القرار بالنسبة لها راح يكون صعب. هل أستمر وأخسر؟ وكم هي الخسارة؟ وإلى متى راح أستمر؟ وهل سيكفي رأس المال اللي عندي؟ وهل سأحتاج أني أقترض؟ طيب وش هي الحلول اللي قدام أصحاب هالمشاريع عشان يتعاملون مع الأزمة؟ الحلول المطروحة أو المقترحة طبعا لا يوجد حل جذري، ولكن احنا نفكر بصوت عالي على أمل أنه نخرج بحل أو بأقل الأضرار. من الحلول المقترحة إيقاف نزيف الرواتب والإيجارات أو أي مصاريف أخرى بدون ضرر الموظفين. نضع 3 سيناريوهات ونحسب كل سيناريو أو تكلفة كل سيناريو إذا استمرت الأزمة 3 شهور أو 6 شهور أو 9 شهور، وبناء عليه نقدر نقرر هل إحنا قادرين أن نستمر 3 شهور أو 6 شهور، وإذا مو قادرين وش الحلول المقترحة الأخرى. من الحلول أيضا إذا كان نشاطك ناجح أنك تصبر أو أنك تبحث عن شريك يدخل معك ويقاسمك في الخسارة الحالية وفي الربح المستقبلي. من الحلول أيضا الاقتراض أو إعادة جدولة القروض مع ما فيها من مخاطر طبعا. أحد الحلول أيضا اللي هو الإغلاق والبدء من جديد بعد الأزمة. طبعا لابد أنك تحسب تكلفة الإغلاق اليوم إذا بتغلق، وإذا أنك بتفتح مرة من جديد، وتكلفة أنك تستمر 3 شهور أو 6 شهور، وبعدها تقدر تقرر. من الحلول أيضا يجب أنه العمل مع الجهات الحكومية عن طريق الغرف التجارية ومجلس الغرف لتصميم الدعم المناسب للمتأثرين سلبا. هل الدعم يكفي؟ بخصوص الدعم نجد أنه الأولويات للدول في هذه الأزمة اختلفت، فأصبحت الصحة والاقتصاد على رأس الأولويات، لذا أصبحت الدول تفكر بالاقتصاد قبل الدخل أو عجز الميزانية. فنشوف كثير من الدول بما فيها المملكة بدأت بدعم القطاع الخاص، وشفنا حزم الأسابيع الماضية من الدعم للقطاع الخاص. أهمها كان اللي هو أمر خادم الحرمين الشريفين الله يطول عمره بدفع 60% أو تحمل 60% من رواتب الموظفين السعوديين. اليوم أصبحت الدول تسخر المال والدعم لمساعدة الاقتصاد لتفادي خسارة القطاع الخاص، واللي بينتج عنه زيادة في البطالة وانخفاض دخل ميزانية الدولة من الرسوم، وكذلك تحملها التكاليف العاطلين عن العمل. طيب بعد كورونا هل تقدر هذه المشاريع أنها ترجع بشكل طبيعي، خصوصاً المشاريع الصغيرة والمتوسطة؟ الحقيقة أنا متأكد أنه إن شاء الله أنه قادرين في المملكة سواء كمشاريع أو كاقتصاد أنه نطلع
من الأزمة هذه أقوى مما كنا عليه، ومتأكد أنه إن شاء الله المشاريع، أصحاب المشاريع إن شاء الله أنهم بيعملون جهدهم على تخطي المصاعب، والشخص اللي نجح في تأسيس مشروع قادر بإذن الله أنه يعدي الأزمة هذه على خير. ونسأل الله أنه يرفع هذا الوباء، وأنه تنحل الأزمة في أقرب فرصة إن شاء الله، ويعود الوضع، تعود الحياة طبيعية كما كانت. إذا أعجبكم هالفيديو تقدرون تشوفون محتوى اقتصادي أكثر عن أزمة كورونا على بودكاست المحور الثاني. البودكاست موجود في قناة إذاعة 8 وعلى باقي منصات البودكاست كذلك.